السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا المقطع القصير سأجيبكم على هذا السؤال المشهور الذي يتردد على كل لسان أو على لسان كل متخرج في المدارس الدينية والجامعات الإسلامية، وهو أننا نتعلم العلوم الدينية والعلوم العربية من النحو والصرف والبلاغة والمعاني والبديع ونقرأ 8 سنوات وندرس، فلماذا لا نقدر على التكلم باللغة العربية؟ ما هي تلك الأسباب التي جعلتنا لا نقدر على التكلم باللغة العربية؟ سنذكر لكم تلك الأسباب. السبب الأول هو أننا لا نريد أن نتعلم اللغة العربية، وهنا أريد أن أكون صريحا بعض الصراحة، لأننا إن أردنا أن نتعلم اللغة العربية لأخذنا تلك الأسباب التي يجب أخذها في تعلم أي لغة العربية أو إنجليزية أو لغة أخرى، لكننا لا نتخذ تلك الأسباب. فمثلا حينما تسأل أي طالب من الطلاب لماذا أنت في هذه المدرسة، هو يريد أن يفهم القرآن والحديث، وفهم القرآن والحديث أو فهم النصوص الدينية لا يلزم منها أبدا أنك تقدر على الكتابة باللغة العربية أو على التكلم باللغة العربية. الشيء الثاني هو فقدان المعلمين ذوي الخبرة، يعني ليس هناك معلمون في المدارس، ولا أعني أنا هذا الكلام استقصائي، لا، في المدارس في عامة الأحوال لا يوجد أولئك المعلمون الذين يقدرون على التكلم باللغة العربية وعلى الكتابة بها بشكل جيد وبأسلوب معاصر. وإذا كان الأستاذ نفسه لا يعرف التكلم باللغة العربية كيف سيعلم تلميذه؟ الشيء الثالث هو التركيز الأكثر من الحاجة على النحو والصرف. نحن نركز على النحو والصرف كثيرا جدا، ولكن لا نركز على الحوار والمحادثة والكتابة. والسبب الرابع هو الضغوط الاجتماعية. لماذا؟ يعني إذا أراد طالب منا يتحدث باللغة العربية نضحك عليه، نستهزئ به، وهذا المسكين كيف يبدأ الكلام باللغة العربية حينما يجد أستاذه ومعلمه أو صديقه وزميله أنه يستهزئ به ويضحك منه؟ هنا هذا الطالب يتوقف عن عملية تعلم اللغة العربية. والسبب الآخر هو عدم وجود الكتب التي تعلم التكلم باللغة العربية. فنحن نقرأ المقامات أو نقرأ نفحة العرب أو مثل هذا الكتاب، هذه الكتب، وهذه لا تعلم، بل هذه كتب المتخصصين. الرجل الذي يقدر على التكلم باللغة العربية والكتابة بها ويكون ماهرا، فإذا أراد أن يكون أمهر، فإذا أراد أن يكون متضلعا من اللغة العربية، هنالك يقرأ الحماسة، هنالك يدرس المقامات. وأما نحن فلم نقرأ المبادئ بعد، ونبدأ بكتب المتخصصين، بالكتب المتفوقة الراقية العالية، لأننا نبدأ من الأخير ولا نأخذ بالأسباب بالترتيب الطبيعي. فهذا ما يمنعنا من تعلم اللغة العربية. السبب الكبير أو الحاجز الكبير في تعلم اللغة العربية هو عدم توفر البيئة لا تتوفر، وهناك أسباب كثيرة لقد ذكرناها في مقطع آخر لماذا لا تتوفر البيئة. والشيء الأخير هو هذه الطريقة التقليدية، طريقة الترجمة، أسلوب الترجمة. نحن نعلم الطالب الترجمة، كيف تترجم هذا من الأردية إلى العربية، من العربية إلى الأردية. فالطالب بعدما يدرس في مدارسنا يكون مترجما ناجحا، لكن لا يكون متكلما ناجحا، لا يكون كاتبا ناجحا، لأننا لم نعلمه التكلم بالعربية، ما علمناه الإنشاء والكتابة. فهذه هي الأسباب التي تجعل المتخرج في هذه المدارس والجامعات لا يقدر على التكلم باللغة العربية والكتابة بها. فإذا أنهينا هذه الأسباب ودفعنا هذه الموانع وجئنا بتلك الأساليب المعاصرة، الأساليب التي يجب اتخاذها والأخذ بها في تعلم اللغة العربية نطقا وكتابة، هنالك سنقدر إن شاء الله على التكلم باللغة العربية. وشكرا جزيلا لكم لحسن الاستماع والمشاهدة.